سلام بنات، كي راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير. نتوما تشوفوا هاد la vidéo بصحة وعافيه ان شاء الله. كما راكم تشوفوا رجعت لكم فيديو جديد وموديل جديد اللي هو robe chemise طويلة ولا liquette طويله، يعني تلبسها المحجبات وغير المحجبات. كما راكم تشوفوا هنا في القماش، هذا قماش هايل يعني fibrane satiné، ما يشرب ما يتكمش. Même les motifs تاعو كما راكم تشوفوا هنايا tendance. شريته من عند هبه Tissus. Bon، هاي الصفحة تاعه راهي تظهر على الشاشة، وغادي نخلي لكم رابط الصفحة في صندوق الوصف، يعني ارجعوا له وشوفوا شي عندها. Vraiment عندها اقمشه de la bonne qualité، تاني عندها اقمشه تاع السواغي تاع راسات، vraiment عندها صوالح شابين. Voilà، كما راكم تشوفوا هنايا بالنسبة للقماش، انا راني شاريه 2 متر من القماش، وعرض القماش اللي هو متر ونصف. Voilà، وهنايا قدام نبدا، انا غسلت القماش تاعي وجدته، بما يعني malgré انه القماش ما يشرب ما يتكمش. Voilà، وراني حنسقم القماش تاعي ونخدموا الموديل اللي راه عامل ضجه على الانستغرام، voilà، مواقع التواصل الاجتماعي. يلا ندخلوا في الصاله باش نشوفوا كيفاش يتفصل. Voilà، هنايا طويت القماش تاعي على 4، وراني حنقلع حق الأكمام، يعني ديت 60 سنتيمتر حق الأكمام. يعني لكم كيفاش انت على حسب الموديل اللي راكي باغياته يعني تفصليه. كيما شفتوا انايا في اخر فيديو، يعني ملي تشوفوه porté، يعني خدمت الاكمام يعني simple. Voilà، دينا 60 سنتيمتر، نديرو خط مستقيم يعني ونحي نقصوه. Voilà، بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا، يعني modèle vraiment يستحق التجربة يا بنات، والله vraiment يستحق التجربه. Voilà، هنايا ندخلوا في التفصيل تاع la robe liquette تاعنا. Voilà، هنا نديرو خط مستقيم، يعني راح ندو فيها 1 متر 20، يعني الطول تاعها، يعني ديت فيها متر و20، غادي تجيكم تحت ال genou، يعني تحت الركبه. يعني الموديل قلت لكم هذا راه عامل ضجه، يعني اللي راكم شايفينه. Voilà، يجيب ال col officier وكاع، يعني وهذاك le V، يعني الفتحة اللي فيه، يعني ملي تشوفوه porté غادي تشوفوا ال modèle. Voilà، يعني انا نسقف القماش تاعي هنايا، لازم تسقموه bien باش الفصاله تخرج لكم نيشان، يعني ما تخرج لكمش اعوجاج يعني في الفصاله، يعني في تاع الامام والظهر. Voilà، يعني سقموا القماش تاعكم مليح بالنسبة للمبتدئات قبل لا تبداو، نقطة مهمة هذه. Voilà، كما راكم تشوفوا. Alors هنايا ندخلوا في التفصيل تاعنا، يعني ندخلوا في القياسات. حنعطيكم القياسات، يعني قياسات مضبوطة بنات. عندنا 20 سنتيمتر، نهودو 3 سنتيمتر، ندخلو بالعنق ب9 سنتيمتر، عنق ندخلو ب9 سنتيمتر، ونهودو ب2 سنتيمتر تاع الظهر. Voilà، ثم نقوسو بهذه الطريقه، يعني مسرعتش الفيديو يعني باش كاع يفهموا. ان شاء الله مانيش نخف الهضرة وراكم تفهموا عليا يا بنات. Voilà، بهذه الطريقه. Bon، نحن نديرو الميلان تاعنا، مع انه يعني ندير بالقلم الاخضر بصح ما بانليش، مانيش عارفه. المهم كي يتقصص يبان ال modèle. Voilà، نديرو الميلان تاعنا بهذه الطريقه. Bon، ندو التركيز تاعنا، يعني من اعلى نقطة من الكتف غادي نهود ب 23 سنتيمتر. Voilà، نديرو خط مستقيم تاع محيط الصدر اكيد. Voilà، وندو القياس تاع محيط الصدر يا بنات. دوك نعطيكم القياس تاع محيط الصدر. بالنسبة للمحيط هنايا راني نشوف القياسات. Bon، المسافة هذيك تقسموها على 2 وتدخلوا ب1 سنتيمتر. Voilà، بهذه الطريقة تدخلوا ب1 سنتيمتر. وهنا محيط الصدر ديت فيه 26 سنتيمتر. يعني قلت لكم هذا الموديل يلبس taille M و L، M و L. Voilà، ونديروا يعني الحردة تاع الابط تاعنا، يعني مادام يعني ما ان شاء الله كل وحده مبتدئة يعني يكون عندها perroquet يساعدها بزاف الخدمه، خاصة المبتدئات، يعني باش تخرج لها الحرده يعني متحوفه. Voilà، بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. Voilà، نهودو ارتفاع الخصر اللي هو 40 سنتيمتر. Voilà، 40 سنتيمتر، ونديرو خط الصدر، خط محيط عفوا محيط الخصر يا بنات، محيط الخصر. Voilà، وندخلو ب24 سنتيمتر، يعني ناقص 2 سنتيمتر على محيط الصدر. Voilà، كما راكم تشوفوا، يعني تخدم 24 سنتيمتر، ونديرو خط مستقيم نربطو ما بين النقاط. Voilà، بخط مستقيم. ثم راح ندخلوا، يعني ما كاش في ال corps تاعنا حاجة مستقيمة، يعني لازم تدخلي شوية وتقوسي، يعني باش ما يخرجلكش عند حردة الابط، يعني يخرجوا لك هذوك الانتفاخات، يعني لازم الموديل يكون متحوف. voilà من تشوفوه porté غادي تفهموا عليا. voilà كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة نخدموه. voilà ندخلوا غير بشوية، يعني قلنا غير نصف سنتيم ولا ونقوسوا. voilà باش الموديل يخرج لنا باين شباب، يعني في اللبسه تاعه يخرج شباب. voilà بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا معايا. ثم راح ندو ارتفاع تاع les hanches. voilà بنات شوفوا قبل لا ندي ارتفاع تاع les hanches راني رايحة نربط يعني النقطة تاع محيط الخصر مع يعني اسفل يعني la robe، يعني حندي كاع عرض القماش، يعني حندي عرض القماش كامل انايا. voilà بهذه الطريقة ونديرو يعني خط مستقيم. voilà كما راكم تشوفوا، يعني نهود بها حتى للتحت، يعني évasé حتى للتحت، يعني كاع عرض القماش ديته انايا خدمت بها، يعني حوالي 35 سنتيمتر تدو فيها، يعني تكفيكم هذيك هي، parce que غادي نديرو فيها حلات، يعني des fentes غادي نديروهم في الجناب. voilà دوك من بعد نوري لكم بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا يا بنات. voilà ودروك راح ندو، يعني شوفوا هذيك المسافة يعني لازم ندو فيها les hanches تاعنا. voilà حاولت تطلعوا الارتفاع ب 60 سنتيمتر ولا 62، وتشوفوا يعني est-ce que هذيك المسافة تاع القياسات تاع les hanches تاعكم يدخلوا في هذيك في هذاك ال évasé ولا ما يدخلوش. نقطة مهمة لانه هذه غوب طويلة لازم تدو قياسات تاع les hanches، كيما هنا انا كانوا داخلين. voilà ما كانوش داخلين تزيدي في القياسات وتعاودي تروحي بها évasé حتى لتحت. يعني بالنسبة للمبتدئات اللي كانت وحده ممتلئة لازم تدي يعني les hanches تاعها وتحط القياسات. voilà ما تنساوش بانه غوب حتى لتحت هذه. voilà وهنايا غادي نطلعوا بحوالي 5 سنتيمتر كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، نطلعوا بحوالي 5 سنتيمتر. هي ونقوسوا، يعني راكم عارفين علاه، لانه باش ما تجيناش مجنحه. voilà باش تجي في الجناب طالعه، تجي كاع يعني كما نقولوا صاير داير، تجي متساوية. voilà بهذه الطريقة يا بنات. ودروك راح نقصوه باش الموديل تاعنا يبان. voilà ها ولا من نقصوه يعني تبان لكم الفصاله تاعه. voilà بهذه الطريقة نكملو حتى لتحت، يعني حتى لتحت يا بنات. voilà دوك راح نفصل الامام عن الظهر باش نروحو نديرو التفصيل تاع الامام. كيفاش راح نفصلوا الامام؟ يعني دروك الامام هو الصح هنايا. voilà donc نقسمو هذيك المسافة على اثنين وندخلو بحوالي 1 سنتيمتر واحدة اخرى، يعني باش ندخلو في حردة الابط، يعني نزيدو نوسعو فيها، يعني رايحين ندخلو يعني الامام، لانه الامام مش كيما الظهر. voilà بهذه الطريقة. يعني ونقصو. يعني من تقصو ما تقصوش القياسات، قصو غير للداخل ياك بنات، قصو غير للداخل كيما راكم تشوفوا، كيما راني ندير انا، مانيش نقصص يعني القياسات تاع محيط الصدر يقعد كيما راه وعرض الظهر يقعد كيما راه، يعني الاكتاف. voilà بهذه الطريقة يا بنات. نتوما غادي نهودوا يعني الامام غادي نهود ب 8 سنتيمتر، يعني من اعلى نقطة من الكتف غادي نهود ب 8 سنتيمتر. يعني هنا ما كاش يصور لي، يعني المقطع راح لي، وغادي ندخلو ب 4.5، يعني غادي ندخلو ب 4.5 ونهودوا ابتداء من هذيك النقطة غادي نهود يعني ب 14 سنتيمتر ولا 13 ولا 14 سنتيمتر. راح ندير un V وندخلو ب 4.5، نديرو 8 ونديرو يعني القوس، ثم ندخلو ب 4.5 ونعاودو نديرو هذاك le V، يعني نهودو ب 14 سنتيمتر، نديرو le V تاعنا. voilà هذاك القوس اللي قصصته هو 8 سنتيمتر، بعد دخلت ب 4.5 ومن بعد درت هذاك le V تاعي باش ندير هذاك le V ونديرو قطعه. راح نزيدو مرض شغل، راح ندير خدمو مرض هنا، ندخلو بواحد ونص، يعني 1.5 سنتيمتر، ونديرو يعني مثلث باش نديرو هذاك المرض، يعني باش يعني تجي قطعه فوق قطعه. voilà دوك من بعد تشوفوا يعني في الفيديو تشوفوا كيفاش. voilà ونحلو بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا تسقموا. دوك نحله يبان لكم. Voilà، انا هذاك بغيت هذا الموديل هكا، هو يعني راهم هكا، يعني هاد les modèles اللي راهم يباعوا راهم كيما هكا، يعني الفصاله تاعهم. Voilà، هنا المثلث راكم تشوفوا هذاك le V، هذاك القوس تاعنا. Voilà، بهذه الطريقه. دروك نروحوا للاكمام. Voilà يا بنات، الاكمام سهلين، يعني نهودوا ب 12 سنتيمتر. Voilà، نديروا خط مستقيم، ندو اولا قياس تاع الحردة تاع الابط، ندو قياس الحردة الابط يعني حوالي 24 سنتيمتر. Voilà، انا شحال صبتها؟ يعني صبتها حوالي يعني 24 سنتيمتر. Voilà، بهذه الطريقة نديرو خط مستقيم اولا. Voilà، بهذه الطريقة نديرو خط مستقيم. Voilà، نديرو هنايا خط مستقيم بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا يا بنات. Voilà، ثم نروح نديرو خط مائل، خط مائل يعني هذاك الخط المائل هو 24 سنتيمتر، يعني تحطوها بخط مائل بشكل مائل. Voilà، 24 سنتيمتر، ثم نقسموا المسافة على 2. Voilà، نديرو خط قبل، نقسموا المسافة على 2 ثم على 4. Voilà، نعاودو تاني هذيك المسافة نقسموها على 2 ثم على 2، نطلعوا ب1 سنتيمتر ونهودوا ب1 سنتيمتر. يعني الاكمام يعني pas mal de fois درتهم معاكم، تنجموا ترجعوا غير القناة تعاودوا تنجموا تفهموهم. Voilà، وتقوسوا لانه المقطع تحذف لي يا بنات، كان يصور حسبتها. Voilà، وهنا غادي ندخل يعني بحوالي 14 سنتيمتر، دخلت ب 14 سنتيمتر. Voilà، بهذه الطريقة يا بنات. Voilà، وراني رايحة يعني ندير معاكم يعني الخط المستقيم. Voilà، بهذه الطريقة، يعني هنا خط مستقيم، ولكن هنا يا بنات عاودوا تدخلوا، toujours نقول لكم ما كاش خط مستقيم، parce que لكم يخرج لكم vraiment متحوف porté، غادي تشوفوه تفهموا عليا، يعني تزيدوا تدخلوا. يعني كاين يعني des perroquets spécial لهاد الاكمام، يعني ماذا بكم تاني تشروهم، يعني تاعكم تجي طويلة. شوفوا انا تاعي قصيرة، يعني انا malgré تاعي مكسرة déjà، مكسرة شوية، يعني التحتاني كاع راح لها. Voilà، المهم يعني كاين des perroquets ينباعوا spécial تاع الاكمام. Voilà، هنا المقطع تحذف لي كيما قلت لكم. Voilà، كي قصصته، bon هذا هو الكم تاعنا. انا راني حندير لها غير عطفه، انا كنت نوريكم زعما لا ندير لها لاستيك ولا ندير لها عطفه، mais finalement درت لها عطفه، يعني عجبتني simple، ما كاش كيما حاجة، ما كاش كيما la simplicité. Voilà، وبهذه الطريقة يعني الكم تاعنا يكون واجد. Bon، نروحوا دروك لهذوك القطع، هذوك القطع يعني غادي ندو، يعني عذرا على التصوير لانه بنات vraiment قلت لكم المقاطع نحذفوا لي، كنت نصور mais finalement صرتهم ماشي مصورين. قطع ديت فيهم حوالي يعني دو 8 سنتيمتر، تطووهم على 2 يخرج لكم 4 سنتيمتر، مع الخياطة يبقى لكم 3 سنتيمتر على حسب هذيك تاع 1.5 اللي ديناها، يعني تاع اللي دخلنا بها تاع المثلث. Voilà، نروحوا الخياطة تاعهم، شوفوا انا كيفاش غادي نحطهم كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. Voilà، ونخيط، يعني عذرا يعني في الجزء تاع الخياطة وكاع قلت لكم انا كنت نصور، mais finalement صتهم كاع ما يصورليش، يعني المقاطع نحذفوا لي، بصح معليش هكا وغادي نفهمكم. Voilà، بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا هاي. لا bon، غادي تخيطوهم خياطة عادية يعني normal. Voilà، تخيطوا يعني القطعة هذيك الاولى، تزيدوا القطعة الثانية، يعني تحبسوا عند المثلث ومن بعد تدخلوا القطعة يعني وحده فوق وحده من تحت، ومن بعد تخيطوا من تحت. Voilà، انا المقاطع نحذفوا لي يا بنات. Bon، لكن نقول لكم كنتو intéressés بهذا المرض اللي راه، هذا المرض راه tendance يا بنات، وراه جديد راهم كاع يديروه. Donc خلوا لي رايكم، خلوا لي في التعليقات وقولوا لي est-ce que نديره لكم يعني في فيديو مخصص وحده ولا لا. يعني خلوا لي رايكم، يعني رايكم يعني مهم. Voilà، بهذه الطريقة يعني خيطوها. Voilà، ها ولا بعد ما خيطته قلبته للداخل. Voilà، وخيطت من الداخل ومن بعد خرجت خياطة على برا. شوفوا يا بنات، تخرج لكم vraiment هايلة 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 في اللبسه تاعهم، مريحه وبرد الحال، climatisée، vraiment قماش هايل وبارد. Voilà، بهذه الطريقة دوكا حنديرو normalement. Voilà يا بنات، راح نديرو le col officier. Voilà، اولا نطول القماش على 2. Voilà، الجهة المغلقة غادي تجي من جهة عنق تاع الظهر كما راكم تشوفوا، هذيك هي الجهة المغلقة اللي نوري لكم فيها اللي منا تاع العنق تاع الظهر. ديروا نصف دوره العنق تاع الامام ونصف دوره العنق تاع الظهر، بصح قبل لازم تربطوا الاكتاف كما راني موريتكم، وديروا داك القوس. Voilà، هذاك القوس، ومن بعد على بعد هذاك القوس اللي درته تدخلوا ب 4 سنتيمتر كما راني نوريكم، 4 سنتيمتر 4 سنتيمتر، وتجوا دايرين باش ال col officier يخرج لكم داير ومتحوف. Voilà، ملي تشوفوا porté غادي تفهموا عليا. وهذه اللي راكم تشوفوا فيها الدويره اللي لداخل، هذه هي اللي تجي على برا، وهذيك تاع 4 سنتيمتر الخياطة تاعها تجي للداخل. Voilà، كما راكم تشوفوا هذيك الدائرة هذه تجي على برا. وهذيك الدائرة الكبيرة الخياطة تاعها تجي للداخل، ولكن غادي تجيكم فيها زيادة، غادي تقصوا تعاودوا تعدلوا. ان شاء الله يكون الشرح واضح. وهنا نحن يعني نقوصوا شوية يعني باش يجينا مقوس. voilà نعاودوا le col officier يجي doublé، راح ندو نعاودوا نطوقوا قماش على اثنين ونعاودوا نحطوه باش نخرجوا القطعة الثانية كيما راكم تشوفوا يا بنات. ان شاء الله تفهموا عليا لانه المقاطع راحوا لي. voilà ها ولا بعد ما خيطاه، شوفوا يا بنات كيفاش يخرج بزاف هايل، vraiment انا عجبني. voilà مريح في اللبسه، يعني قياسات مضبوطة، يعني يجيك sur mesure، يعني يجي يعني مدور على العنق، يجي يعني متحوف. voilà كي تشوفوا porté غادي تفهموا. voilà راني نوريكم الخدمة تاعها، انا خيطتها على برا، درت خياطة normale لصقته عادي. voilà دوك نروحوا الاكمام. بالنسبة للاكمام راكم معودتكم بانه هاكي تخيطوا، يعني تخيطي هذيك الجهة من ال centre تبداي وتهودي وتعاودي تولي لل centre وتخيطي الجهة الاخرى، ولكن ديري يعني كيما نقولوا الوجه مع الوجه كيما هكا. ها ولا بعد ما خيطتهم الاكمام. voilà درك واش راح نديرو، شوفوا كيفاش يخرجوا بزاف هايلين، surtout قماش قلت لكم بارد بارد بارد، تقولي climatiseur راكي لابساته. voilà راح نديرو les fentes يعني فتحات. هادو الفتحات يعني غادي نخلي 4 سنتيمتر خياطة، ابتداء من هذيك 4 سنتيمتر غادي نطلع ب 26 سنتيمتر، غادي نطلعوا ب 26 سنتيمتر. voilà كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. ثم نقصوا يعني عند هذيك الفتحة نقصوا عليها باش نطيقوا نقلبوها، يعني باش تجينا يعني باش نطيقوا نديروا عطفه صغيرة، خاطر ما تقصيش ما تقدريش ديري عطفه صغيرة. يعني هادو les astuces تاع خياطة. voilà يا بنات ان شاء الله تكونوا فهمتوا عليا بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. ونديروا دروك الربط تاعه، هذا ما كان نربطاه voilà كل موديل واجد. voilà ها ولا بنات بعد ما كملته شوفوا هذاك le V كيفاش يخرج. واني نوريكم الاكمام، درت لهم عطفه. voilà درت الربط، ها ولا ربطاه، يعني حددته. شوفوا يعني الاكمام العطفه تاعهم هياله، درت عطفه، درت simple، تبغي ديري لاستيك ديري، يعني انتي واش بغيتي في ال modèle. voilà درتها من تحت، تبغوها مقوسة بزاف يعني تنجموا تطلعوا كيما les chemises. voilà هنا درت les fentes هما يعني الفتحات. voilà كيما وريت لكم يعني قياسات مضبوطة. درنا العطفه يعني نوريكم في كل شيء en détail، يعني la finition تاعه voilà تاع الموديل باش تشوفوه معايا. voilà finalement شوفوا كيفاش خرج، غادي نوريه لكم de loin. شوفوا كيفاش خرج بزاف هايل. يعني بنات شوفوا ما تشوفوش كيما هكا، يعني كي تشوفوه porté تما يبان لكم، يعني jamais ال modèle كي تشوفوه محطوط ولا معلق يعني يبان لكم، non كي تشوفوه porté يعني ملبوس تما يبان لكم le charme تاعه. وها ولا بعد ما كملتها شوفوا بنات كيفاش خرج بزاف هايل. شوفوا le col كيفاش يخرج، يعني متحوف صاير داير على العنق، le V يعني قياسات مضبوطة. Voilà عجبني في اللبسه تاعه يعني مريح. شوفوا والكتان يردح غير روحه، même les manches يعني شوفوا يعني يجوا قياس، يعني ماشي مزيرين وماشي مطلوقين، يعني يجوا sur mesure. Voilà وصلنا لنهاية الفيديو، يعني ان شاء الله نلقى تفاعل باش نزيد نمد لكم اكثر واكثر. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوناش like و partage، ونقول لكم بسلامه بنات في فيديو مقبل ان شاء الله. سلام.